أوه، مراد الجزائري نشر الفيديو الذي صوره مباشرة بعد انسحابه من برنامج قسمة ونصيب. ويظهر مراد في الفيديو مرتاحا سعيدا مبتهجا مبتسما بعد خروجه من تلك الدائرة العفنة بالصراعات والأحزاب والنفاق والكذب والخيانة، وكأنه طير قد تحرر من أسره ومن فك قيده. فما رأيكم أنتم في رد فعل مباشرة بعد خروجه؟ وهل فعلا قرار انسحابه كان قرار صحيح؟ السلام عليكم les amis، واش راكم؟ Bon، انا والله ما على بالي كاع وين راني. هذا وين خرجت، pardon، من الفيلا ومداير ديال l'hôtel. Et that's it، I'm happy، راني فرحان بزاف، واخيرا راني مرتاح قد الدنيا والله العظيم. المهم، حبيت ندير هذا الفيديو باش يقعد souvenir ونحطه لكم في وقته ان شاء الله. راهي 3 تاع الصباح وهذا ما كان، خلاص الكلام. في النهاية، إذا أعجبكم الفيديو ضعوا لايك واشتركوا في القناة ولا تنسوا تفعيل الجرس.